2009 2010. ترى اوطيل كيقول لك اوطيل 5 étoiles وباقي فيه سطل احمر والماء مقطوع، والناموسيه ديالاش؟ ديال الرسولات ديك ديال القدام اللي كانت عندنا حنا في الجوطيه، ما بقاش كتباع تما. ماكله ما كايناش. واحد الصباح الخبز ما كاينش، كتقول لي الخبز، كيقول لك نجيب لك ديك هلاليه، عرفتي ديك هلاليه مع الزبده. الحليب ما كاينش، كيعطيك قهوة كحله. راه هادشي راه خصهم يعرفوا الناس، وهادشي باقي كيدخلوا هما تما. علاش وقعت ديك الحادثة ديال ديك الحادثة ديال الحليب والرايب وداك الشيء؟ ما كيعرفوش، ما شافوش هادشي. راه كاع شافوه في المغرب، شافوا القضية ديال الاكل. راه البارح مع هذاك المسؤول، هذاك الامريكي اللي جا، هذاك الامريكي، ذاك المؤثر، شي واحد امريكي، عرفتي باش كيكبوا عليه ولا لا؟ باغيين يعطيو زعما هذيك قضية التقاليد، عطيوه غسل يدو، باش كيكب عليه؟ وبالبراد، ما كيميش بين المقراج والبراد، براد ديال اتاي معمرو ما كيكب ليه باش يغسل يديه. راه الصورة كاينه هذه هنايا، مع راه مع من كتعامل. انا بغيت نعرف. دكتور، المستمعين ينادون. تفضل، سير اسيدي. ايوب من جديده، ايوب مرحبا. مرحبا، تحية ليك، تحية للضيف معكم، وتحية للمتوكل حسن الاشارات دوز مع المتوكل ديال التويات وجميع راديو مارس.